طفل من كل 4 بيستخدموا الانترنت بيتعرض لإباحية. الموضوع بقى سهل جدا، بيشعر بالصدمة، بيحاول يبطل، مش كل الإباحية على المواقع الإباحية. والسنين بتمر بيه، يبطل ويفشل يبطل ويفشل. أنا بستغرب إن في أب ما عندوش التطبيق دوت. تختم على رسالة في دماغه في اللاوعي إن أنت لن تستطيع أن تتخلص من هذا السلوك. مطب جديد بطريق ابنك للمواقع الإباحية. منعنا تقريبا كل الطرق، سواء عن طريق الراوتر، سواء عن طريق باقة الموبايل، أو حتى عند استخدام الفي بي ان. كل الكلام ده تقدر تشوفه في الفيديوهات اللي فاتت. احنا كده في ليفل الوحش. كان في مواقع تانية ليها استخدامين احنا محتاجينها، وفي نفس الوقت عليها حاجات مش كويسة، زي مثلا اليوتيوب. ابنك او بنتك بتشوف دروس عليه، منطقي ان احنا نقفله عليها؟ مش منطقي، لكن نقدر نعمل حاجة بخصوص الموضوع ده، وهو تطبيق. انا بستغرب ان في اب ما عندوش التطبيق دوت ايا كان عمرهم. المهم ماسكين زفت موبايل. فاميلي لينك دوت تحمله ازاي؟ ببساطة هتفتح الستور على الموبايل بتاعك وعلى الموبايل بتاع ابنك. سيرش اكتب فاميلي لينك، هيطلع لك التطبيق دوت. هتروح دايس على انستول هنا اهوت لغايه لما يبقى فيه اوبن، تروح فاتحه. وسهل جدا ان انت تربط الموبايلين ببعض. لو عايزين اعمل فيديو شرح للقصه ديت ماشي، بس اللي يهمني في الفيديو دوت ان انا اقول لك انت تقدر تعمل ايه بقى بالكلام دوت. تقدر اولا تحدد وقت لكل تطبيق او وقت للموبايل كله. بعد ما الوقت دوت يخلص الموبايل يتقفل. تقدر تحدد التايم اللي انت عايزه. تقدر تقفل تطبيقات بعينها. تقدر تدخل على سبيل المثال هنا اهوت على جوجل بلاي وتمنع اي تطبيق مش كويس ان هو يتحمل، عن طريق ان انت تحدد بس تطبيقات فئه عمريه معينه. ونفس القصه في الافلام والكتب. اليوتيوب تشغل اليوتيوب ريستريكتد مود عشان يفلتر الحاجات. في السيف سيرش في جوجل تدوس فلتر هنا اهوت. واخيرا في جوجل كروم والبراوزر تدوس تراي تو بلوك اكسبلت سايتس. بعد ما تخلص الكلام ده كله كده انت تقريبا منعت نقول مثلا 60-70% من الحاجات اللي مش كويسه. الحاجه بقى الاخيره اللي مهم تعملها ان انت تتتبع ابنك بيقضي وقته فين. ابنك دلوقتي لو نزل، مش انت بتبقى عايز تعرف هو راح فين؟ طب ابنك لما يبقى ماسك الموبايل وبيتنقل من تطبيق للتاني هو نفس الفكره، بس بالعكس. ده لو هو نزل ان شاء الله في ناس كتيره كويسه، لكن اونلاين الناس السيئه اكتر بكتير من الناس السيئه. فضروري ان انت تعرف التطبيقات اللي هو عمال يلف فيها عامله ازاي. لو لقيت ان في حاجه مش كويسه تقدر تتدخل على طول وتمنعها. اخر اهميه للتطبيق ان هو بيديك لوكيشن لحظي لابنك او بنتك او اي حد يهمك هو فين، بحيث تعرف في اي وقت لو عنده مشكله او حاجه تعرف ايه توصل. دي فاميلي لينك حرام انت كأب او كشخص في حد يهمك يبقى مش على موبايله.